الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وقليل من عبادي الشكور ثم الصلاة والسلام على من أرسل إلينا ليخرجنا من الظلمات إلى النور وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث من القبور ودي نور استوديو تكتاتج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان بنبي محبة بنبي فكر صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم وندموج عندك أن عندي كنت بلا فرج أريا رجالو اشتقت إلى إخواني وندموج ينافقون يالو صحابة وج ولسنا إخوانك يا رسول الله نيا وندموج هذا لنا من ديسيل أما أنت أصحاب إن أنت ما أصحاب وادنيوج ناجو إخواني كان يبو هلامي متو ناجو كرسول صلى الله عليه وسلم بو هلامي متو ተጽፎ ያየውን ነገር ከረሱል ነው የሚለውን ተጽፎ ነገር አይተው አምነውበት ሱብሃንአላህ ይሁን አልহামዱሊላህ ያ አላህ እኛ አሁን ሐዲስና ቁርአን ይደርሰን በጽፈት ነው አይደል ያኒ ከረሱልላህ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ተብሎ ቁርአንም እንትንም በጽፈት ይደርሰ ማለት ነው ምክንያቱም ያኔ ረሱል አላገኘንም አስሐቦችንም አላገኘንም ኢንሻአላህ አላህ በጀና ያገናኘን እኛ ነን ወንድሞች ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እሽተቅቱ ያለው እኛን ነው الله أمة محمد يا رجل والله نعمة إن صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم هي نبينا شو النزي وندموت شينينا شو بلو لنيانو يا رجل لنيانو يتكزوا رسول صلى الله عليه وسلم صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أنت صلوات يدرسني ليلة الجمعة أبزو بني لا رسول صلى الله عليه وسلم يدرس كأيكال صلوات بلو يدرس سبحان الله أرلم أجر تونا إنياني لن يبرو يتكزوا أمتي ياروت النبي إنيا رسول يا رتزا صلوات الله وسلام عليه وتعالى صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في البحر يجري وعد نجم فوق السماء وصل على سيدنا محمد كل صبح وحين وصل على سيدنا محمد عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عنهم الغافلون صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وشق له من اسمه ليجله فذو الأرش محمود وهذا محمد صلى الله عليه وسلم رمضان بنبي محبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته